السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. عاشت ايدك يا طيب. هذني براهامة، ديك ودجاجة، لايت، دكتورة، خط أول، العمر 3 أشهر وضخمات، سعرهن 80,000. طفل حلال علي أبو حسين صديقنا، راح نخلي لكم رقم تليفونه بالفيديو واللي يحب يتصل عليه. هذا يسموه لايت وحاره، هسه تعرفوهن. هاي الدجاجة وهذاك الديك. بني red cap زوج 7000، تلقوهن بمحل بشار. هذني gold fish الزوج 6000. هذني اسماك السكلايت الوحشي الزوج 12,000. وهذني اوسكار وسكلايت افريقي ايضا وحشي. هذني المخطط يصيحوا له، هذا المخطط يصيحوا له سكلايت افريقي، وهذا اوسكار. الاوسكار والسكلايت الافريقي الزوج 6000. اي زوج يعجبكم سعره 6000. هذني الهاجرمو محل بشار، العدد 3، 75,000. وهذا الاصفر العادي وحده ب5000. هذني تلقوهن بمحل بشار. لك؟ ها؟ ذن الفناجز العاديات الزوج 6000، امهات خدود السود الزوج 15,000. هذني تلقوهن بمحل بشار. بيهن عاديات وبيهن الباكستانيات ابو خدود السود. ذني كناريات حله فواله محل بشار. هذا كلوستر، عليكم السلام ورحمة الله. وهذا عادي هو والقفاص سعره 45,000 فول على التغريد. هذا سعره 45 وهذا سعره 45. هذا البلبل بدون قفاص سعره 25,000. بعد ما صابغ ويغرد وكلش حلو. طبعا شباب جدا اعتذر، اليوم دجاج ماكو بالسوق، فقط هذني البراهمة صورناهن للاخ العزيز. هذني الطيور الزوج 8000، محل علي العجيلي. هذني اراف البحمر ايضا محل علي العجيلي، نثية وفحل، سعرهن 10,000 وبهم مجال. عاشت ايدك يا طيب. ذني ارافل قشم محل علي العجيلي، الزوج ب30,000. وهذني المكعكلات البيض زوجهن ب15,000. وهاي نثية ما اعرف شو اسمها، ارفلية وبيها احمر، سعرها 50,000 وحدها. هذني تلقوهن بمحل علي العجيلي. اذا صار وقت باربعة على 3 عين علاوي باربعة. نهاية ذني، نهاية الزوج 30، نهاية الزوج 30,000. ما عدا هاي ب50، وهذنيك البيض المكعكلات ب15، محل علي العجيلي. هذن الطيور بمحل علي العجيلي، اكو بيهن صورناهن البارحة، واكو بيهن اليوم جايبهن جدد، بيهن بصراويات. هذنيك مثل ما تشاهدون التك على 4000، والطيور الباقية ما عدا الزواجل التك على 3000، والراهب ب4000، والزبيريات الواحد على 4000، الزواجل التك على 2000، محل علي العجيلي. هذني طيور تور، سعر الزوج 15,000. اي زوج يعجبكم سعره 15,000. هذا يسموه تار بزرق عيون سود، سعره 25,000، نصبته كلش حلوة، تلقوه محل نور، نهايته 25,000. اظافر سود. داب خدمتك حبيبي. هذني الطيور يسموهن دبس، هن وبنهن، سعرهن 30,000. نور بهم مجال، قفلهن 30,000، عيون سود. هذني طيور محل منهل، العدد 5 حتى بيضات، بيعة وحدة ب60,000. حمر 3، وهذني الصفر، وحدة هاي صفرة وهاي وحدة شكرية أو صفرة ما أعرف شو يسموها. هذني تلقوهن بمحل منهل أبو حسن. هذني طيور محل سجاد، عينه سجاد قلنا لنا الاسعار مالتهن. الكوامر والحمر زوج على 15. زوج على 15 ولا رافد؟ ولا رافد زوج على 10. زوج على 10. سمعتوه ابو المحل ايش قال لكم؟ سجاد وبيهم خير ويدللون، بيهم مجال، بيهم مجال. الكمرليات والحمر اي زوج يعجبكم سعره 15,000. والارافل العدد 4، هذني 3 وهذا واحد، الزوج 10,000. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.